السلام عليكم، مرحبا بكم في كوزينتي. Alors voilà، اليوم ان شاء الله نديرو فيها un dessert ساهل بزاف و rapide، là sincèrement 5 minutes chrono توجدوه. باش نشوفو كيفاش نوجدو هاد le dessert، ارواحو نشوفو les étapes. Alors pour le dessert هذا واش نسحقو؟ عندنا 30 سنتيلتر تاع الحليب، 100 غرام تاع السكر، مغرف كبير تاع la vanille، قرصة تاع ملح، 30 غرام تاع زبدة دايبه، 4 حبات بيض، 120 غرام تاع فرينه، ونسحقو à peu près واحد 400 500 غرام تاع les abricots ندينوايوتيوهم، نحلوهم على زوج. Bon، انا حطيتهم de côté. Alors نبداو déjà دوكا، نبداو نخلطو les ingrédients. Alors au début نجي نكسر البيض، نجي نحط لهم السكر et la vanille. ونجي نخلطو le tout. Bon، من بعدا نجو نديرو الفرينة، نخلطوها مليح باش ما يكونش عندنا les grumeaux. Bon، بعد نزيدو نسيت شتو قرصة تاع الملح هذيك، ومن بعد نجو نزيدو الحليب، نخلطو. ومن بعد نزيدو الزبدة، هكذا c'est bon. L'appareil à clafoutis تاعنا راه واجد. دوك نجيب le moule les abricots ونكملو. Alors voilà ال moule تاعي، درتلو الزبدة دهنتو، ومن بعد نجي نديرلو sucre brun cassonade باش تجيني petite couche شغل تاع كراميل، ومن بعد ما تجيش يابسة، c'est juste باش يكونوا la texture تبدل شوية من الفوق، فمن بعد تجينا من التحت. Et en même temps pour sucrer شوية les abricots ديالنا، ومن بعد نجيو نحطو les abricots. انا كانوا عندي juste هكذا les abricots، قادرين تعمروهم اكثر من هكذا، ديروا plus تعمروا كاع le moule. انا خيرت les abricots كانوا عندي طايبين bien bien mûrs باش يجيونا حلوين. ومن بعد نجيو نديرو l'appareil تاعنا، نديرو فوق حبه مشماش باش ما نخسروش السكر هذاك اللي راهو من تحت، ونروحو بالعقل. Voilà، دركا ال four تاعي راهو سخون 180 درجة، نروح ندخلو لداخل ما بين 40 و 45 دقيقة. كي يطيب نجو نشوفو le rendu تاعو كيفاش جا ال visuel. Donc à tout à l'heure ان شاء الله، اليكم نتوما à tout de suite. Alors voilà، après 45 دقيقة هاو le résultat، طاب clafoutis هاو شباب، وشنو راهو سخون بزاف. Donc نخليه يبرد هنايا شوية على برا، ومن بعد نحطو شوية فريجيدار. فتقدروا تاكلوه légèrement tiède، mais de préférence ننصحكم كلوه بارد. Donc alors voilà le clafoutis تاعنا راهو بارد، راهو bien. دوك نجيو نقطعو une part. Bon, juste باش نقول لكم، ال clafoutis هدايا تقدروا ديروه ب les fruits بزاف، كيما تقدر ب les abricots. La prochaine fois ان شاء الله نديروه بالخوخ، نديروه تاني ب les cerises، نقدروا نديروه ب la poire et chocolat، تاني يجي تاني بزاف بنين. نقدروا نديرو un mélange تاع الخوخ و les abricots، تاني يجي بنين بزاف. Voilà, donc la prochaine fois ان شاء الله نديرو une autre version. Alors نجو نقطعو بلا ما نطول عليكم، انا راني طولت. Voilà. دي لصقت. زعما دهنا ال moule. Voilà، هاوليك باش تشوفوا وماشي ناشف، هاكو تشوفوا vraiment bien يشهي. Voilà، ماشي ناشف bien. ويجي معمر بالمشماش لداخل، ça donne vraiment envie. نقول لكم bon appétit، ونتلاقاو في la prochaine recette ان شاء الله. D'ici là تهلاو في رواحتكم، يا la prochaine ان شاء الله، تبقاو على خير.